على سوديكو هيك بدنا ننزل هيك نروح على ال downtown، بنكفي من هون بنروح على الأمن العام والمتحف. حسها مثل امي مثل بيي، يعني ربيت فيها، بيتي فيها، عائلتي، كل حياتي عمري كلها فيها قضيته، تعلمت فيها كل شيء عشته ببيروت يعني. وزوجتي هي كانت بدها كمان تبقى، اجت على زيارة على بيروت، انبسطت، حبت البلد، قالت خلص ما بدي اقعد، ما بدنا نقعد ببيروت. قلت لها اجت منك ما اجت مني يعني.